هو بيتفرج على نفسه. لو اللاعبين يعرفوا يعني لو يعني هو بعد الماتشات بيتفرج طبيعي زينا على نفسه. عنه أريون روبن بعد مباراة الأهلي وبايرن ميونخ: شعرت أن زين الدين زيدان داخل الملعب. وبعد الأداء العظيم اللي عمله محمد أبو تريكة 2008 في كأس القارات، قال عنه كارلوس دونجا مدرب البرازيل إن محمد أبو تريكة لاعب ذكي جدا ويمتلك صفات لا يمتلكها إلا لاعبي الصفوة. قال عنه كمان كاكا لاعب هنا ريال مدريد ومنتخب البرازيل وقتها إن أبو تريكة لاعب رائع ويمتلك هنا فنيات لا يمتلكها إلا اللاعبين الأوروبيين. قال عنه كمان جوارديولا أعظم مدرب في التاريخ إن أبو تريكة لو كان اتولد في أسبانيا أو لعب في أوروبا كان هيكون من ضمن أفضل 10 لاعبين في العالم. قال عنه كمان جوزيه مورينيو إن أبو تريكة ظلم نفسه بالبقاء في أفريقيا ولكنه صنع المجد مع منتخب مصر ومع النادي الأهلي. كمان مورينيو قال إن أبو تريكة هو البديل الأنسب لويسلي شنايدر في الإنتر. قال عنه كمان زين الدين زيدان إن أبو تريكة يمتلك عقلية رائعة وبيقدر هنا يقرأ الملعب قبل ما توصل له الكرة، وكمان بيقدر كمان يدي ثقة إضافية لزملائه في الملعب. وما نقدرش ننسى طبعا تصريح تشافي هرنانديز لاعب برشلونة لما قال لك إن أبو تريكة أفضل لاعب عربي شاهدته على الإطلاق.